شوفوا يا جماعة الكيكة الرهيبة. شوفوا طراوتها وكيف ما هي ملكمدة، مظبوطة ومنفوشة. يا سلام، ولونها حلو مع الشاهي وبالعافية. دحين احط لكم الطريقة. بسم الله. مساء الخير، كيف حالكم؟ حنعمل كيكة الزبادي. هذه الكيكة حقت نور، صح يا نور؟ ايوه. نور حتقول لنا كيف الطريقة، وهي جهزت لي المقادير. سعودة من يوم ما عرفت ان انا حصور قامت كده سوت لي الحركات والبركات، لانه على قول هبه احنا من الكيس على الكروانة حقتنا. المهم، فعندنا هنا المواد الجافة. عندي هنا من كل شيء كوب دقيق، كوب سكر، المفروض انه كوب زيت بس انا حسيت كتير فهنحط 3/4 الكوب زيت. وعندنا علبة لبن زبادي، 3 بيضات، ونص كوب من الحليب. أول شيء نبدأ المواد الجافة. طيب عندي هنا دقيق، وراح نحط عليه ملعقة كبيرة بيكنج باودر عشان عندي كمان راح نحط رشة ملح صغنطوطة، رشة ملح صغيرة. نخلطهم كده خلط سريع. أنا ما أدري إيش بها كاميرتي، شكلها خربت ولا إيش. أنا شايفة في شيء أسود كده بيمشي. المهم نخليه على جنب. بعدين في الخلاط راح نحط زيت، 3/4 الكوب زيت، والسكر والحليب. الحليب عندنا نص كوب، 3 بيضات، واللبن الزبادي والفانيليا. طبعا حتحطوا فانيليا سائلة أو بودرة، هنا متوفرة البودرة. حطيت ظرفين ونخلطهم مرة كويس، مرة مهم نخلطهم مرة كويس وبس. بعدين نصب المواد اللي خلطناها هنا على المواد الجافة. هذا اللي خلطناه، بسم الله الرحمن الرحيم، نحطه كله على المواد الجافة ونخلط بالمضرب حق البيض. نخلط باليد، ما نخلط بالخلاط الكهربائي عشان تطلع الكيكة عندنا نافشة وحلوة، وما تبالغوا في الخلط. أنا زعلانة من الكاميرا حقتي، ما أدري إيش بها. المهم لا تاخذوا على المقادير اللي قلت لكم هي شفهيا قبل شوية، لأنه دوبها سمعتني وأنا أقول كوب دقيق قالت لي لا هذا كوب ونص دقيق. فخليني أكتب لكم في صورة واحدة أحسن. فلا تاخذوا على المقادير الشفهية اللي قلتها. خلاص شوفوا كيف القوام. دحين راح نحطها في صينية مدهونة بالزيت. ما تحطي دقيق يا نور؟ لا خلاص ما تحط دقيق. خلاص الحين نصبها هنا وندخلها الفرن يكون مسبق التسخين من تحت بس إلين ما تستوي. تقريبا تاخد 40 دقيقة تقريبا. شوفوا يا جماعة الكيكة الرهيبة. شوفوا طراوتها وكيف ما هي ملكمدة، مظبوطة ومنفوشة. يا سلام، ولونها حلو مع الشاهي. وفجأة هي جابت لنا فصفص من مصر أو من شرم الشيخ وبالعافية. دحين أحط لكم الطريقة. بسم الله. لو عجبك الفيديو ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك كل فيديوهاتنا الجديدة. صلي على الرسول. اللهم صل على سيدنا محمد.